احلى حاجه انا لما اروح ورشه زي دي واطلع في الاخر بقى ايه بالحاجات اللطيفه دي. خشب الشجر اللي قدامك ده في ست مصريه بتعمل منه حاجه عمرها ما هتخطر لك على بال. اتفرج بس ما تنساش اللايك وركز في كل تفصيله الست دي بتعملها. بص اللمعه يا الله جميل. كل واحد في الورشه وليه دور وكل واحد واقف زي الوتد على المخرطه. ده طبق صغير او بوله صغيره ده طبق تشكيل حلو. وده الاسطى محمد، اكثر خبره اكبر سنا مهاره مش طبيعيه. مية مية. احلى حاجه انا لما اروح ورشه زي دي واطلع في الاخر بقى ايه بالحاجات اللطيفه دي. جبت طبعا هم ادوني الفنجان ده هديه. ده انا اتمنى ان الفيديو عجبكم. ما تنسوش بقى تعملوا شير كبير للفيديو، والورشه دي كل الناس هتيجي عندها وتاخد الحاجات الجامده اللي هم بيعملوها.